طبعا الفيديو ده هيكون مليان اخبار مهمه جدا خاصه بعالم دي سي. زي ما شايفين كده من اول الاسبوع احنا عارفين بنشوف تسريبات مهمه جدا من موقع تصوير فيلم مان اوف تومورو، وعلى الجانب التاني احنا بنشوف تسويق فيلم سوبر جيرل اللي مؤخرا كده بنشوف الاعلان النهائي بتاع الفيلم ده. خلاص كلها اقل من شهر والفيلم يتم عرضه في السينمات. ناس كتير متحمسه للفيلم ده، وعلى الجانب التاني في ناس كتير شايفه ان الفيلم ده ممكن ما يحققش النجاح المطلوب وهيبقى زيه وزي الافلام اللي تم عرضها في نهايه العالم السينما القديم. فايا كان خلينا نجزء الفيديو ده بقى علشان خاطر نعرف نتكلم على كل حاجه لوحدها بشكل كويس. اول حاجه كده خلينا نشوف الاخبار اللي ظهرت على السريع في الاسبوع ده. واول حاجه نتكلم عنها هو المسلسل الانيميشن اللي يسمى مستر ميركل. مؤخرا توم كينج كان بيتكلم بحماس شديد عن المسلسل ده وخصوصا الشخصيات اللي بيكتبها. هو بيقول كتابه شخصيات زي شخصيه دارك سايد وكمان مستر ميركل وكمان بيج باردا، وكمان العلاقه بين مستر ميركل وبيج باردا كانت حاجه ممتعه جدا بالنسبه لي اثناء الكتابه دي. اما الجزء الاهم بقى في التصريح فهو لما قال استنوا لما تشوفوا مين اللي اخترناه للاداء الصوتي، لان الاختيارات دي مذهله جدا. وده معناه ان فريق العمل خلص او على الاقل اختار مجموعه من الممثلين الاصوات، وتوم كينج شايف ان الكاست قوي لدرجه انه متحمس يكشف عنه للجمهور. وخد بالك ان دي مش اول مره توم كينج يقول الكلام ده، قبل كده برضه قال تصريح مشابه للكلام ده وقال ان احنا هنختار ممثلين تقال يعملوا اصوات الشخصيات في المسلسل. وده شيء متوقع جدا لان زي ما احنا قلنا قبل كده وعلى حسب كلام جيمس جان، اي ممثل هيعمل صوت الشخصيه في الانيميشن هو نفس الممثل اللي هيعملها في اللايف اكشن، ما عدا طبعا الممثل اللي كان بيعمل شخصيه دكتور فيسفريس او خلينا نقول كده شخصيه كلاي فيس في مسلسل كوماندوز، وهو الممثل الان توديك اللي طبعا في اللايف اكشن في ممثل تاني هو اللي هيعمل الشخصيه. بس في كل الاحوال ده شيء متوقع لانك انت هنا بتتكلم على عالم مترابط ببعضه، عالم سينمائي تحت مسمى الدي سي يو. فانا لحد دلوقتي بصراحه شايف ان اهم ممثل في الممثلين اللي هيتم اختيارهم علشان خاطر يعملوا اصوات الشخصيات في مسلسل مستر ميراكل هو الممثل اللي هيعمل شخصيه دارك سايد. لازم صوته يكون مميز لان الشخصيه دي هتظهر معانا في اللايف اكشن. بعد كده نروح بقى لعالم الايبي كرام ساجا او عالم ذا باتمان بتاع المخرج مات ريفز. مات ريفز مؤخرا كان بيتكلم هنا عن تاثير مسلسل ذا بينجوين على فيلم ذا باتمان بارت 2. هو بيقول الفيلم في الاساس فيلم الباتمان، علشان كده التركيز هيكون على باتمان وبروس وين. يعني رغم الاحداث المهمه اللي حصلت في مسلسل بينجوين، الجزء الثاني مش هيبقى تكمله مباشره للمسلسل او قصه بينجوين هي اللي هتسيطر على الفيلم. كمان لما قال الفيلم هنا بياخد يعتبر روبرت باتنسون في المرحله الجايه من رحلته، فهو كان بيقصد اننا هنشوف تطور جديد لشخصيه روبرت تانسون كباتمان وبروس وين بعد احداث الجزء الاول. وطبعا الكلام ده هو قاله اكتر من مره قبل كده ان الفيلم هيركز على شخصيه بروس وين والجانب بتاعه اكتر من شخصيه باتمان في الجزء الثاني. من كلامه كمان ذكر كلمه معرض الاشرار. طبعا دول مجموعه اعداء باتمان المشهورين، يعني المفروض الفيلم هنا يستكشف ازاي الاشرار الجداد او اللي موجودين في الوقت الحالي هيأثروا على رحله باتمان وتطوره كشخصيه كمان. طيب بالنسبه هنا روبرت باتنسون كان بيتكلم مؤخرا على الانتقادات اللي اتوجهت ليه وقت فيلم ذا باتمان، لما ناس كتير قالت انه ما اتمرنش كفايه علشان خاطر يبني جسمه مناسب لشخصيه باتمان. طبعا الناس كان لها حق وقتها لانك انت هنا كنت بتتكلم على باتمان اللي قبله باتمان بين افليك اللي كان جسمه ضخم شويه، فانت لما تيجي تقارن اتنين مع بعض مفيش مقارنه خالص. هو بيقول هنا الناس كلها كانت بتقول انت ما اتمرنتش خالص، مع اني كنت بتمرن كل يوم وحتى بعد كل ده شكلي كان كاني ما اتمرنتش اصلا. وكمل انه كان بيوصل احيانا انه يتمرن مرتين في اليوم وفي اوقات بدري جدا زي الساعه 3 الفجر بسبب جدول التصوير والشغل. بعد كده وضح سبب انتشار الفكره دي وقال ان جزء كبير منها كان بسبب تصريحات هو نفسه قالها في مقابلات قبل كده قبل الفيلم ده، لما اتكلم بشكل ساخر او حاول يبقى روش شويه وقال ان التمرين حاجه مش مهمه قوي او مش كول. فهو دلوقتي بيقول الموضوع كله لاني قلته في مقابله كنت بحاول ابقى روش شويه، ولكن للاسف ده كله جه عليه بنتيجه سلبيه والناس كلها شايفه ان هو ما اتمرنش كفايه للفيلم ده. انا مش بدافع عنه لكن بصراحه في اجسام كده مهما تتمرن ومهما تاكل مش بيبان عليها. كمان هنا بيكمل كلامه وبيحكي الموقف بشكل ساخر شويه وبيوضح قد ايه تصوير فيلم ذا باتمان بارت 2 هيكون متعب شويه. هو بيقول ان سمع هنا من مسؤول مشاهد الاكشن ان عندهم 11 اسبوع تصوير ليلي. هو طبعا استغرب وقتها من الجمله دي وبعدين ضحك وقال محدش بعت لي جدول التصوير اصلا. المقصود من كلامه هنا ان معظم احداث الفيلم غالبا هتتصور بالليل، وده طبيعي جدا مع افلام باتمان، وده برضه طبيعي لان باتمان بيشتغل في شوارع جوثام سيتي بالليل اغلب الوقت. وكلامه كمان فيه هزار انه عرف معلومه مهمه عن جدول التصوير من مسؤول الاكشن قبل ما توصل له رسميا من فريق الانتاج. فاحنا المفروض هنا كده نشوف ان روبرت تانسون هيصور 11 اسبوع بالليل مع فيلم ذا باتمان بارت 2. الفيلم في الوقت الحالي بيتم تجهيز فعلا الاماكن اللي هيصور فيها، ولكن كتصوير فعلي لسه ما حصلش لحد دلوقتي، بس المفروض ده يحصل معانا في اي وقت في الشهر ده. وطبعا تخيل معايا كده ان فيلم مان اوف تومورو بيتم تصويره في الوقت الحالي وعلى الجانب التاني يتم تصوير فيلم ذا باتمان بارت 2، فدي سي حرفيا هتولع في الفتره اللي جايه دي، الناس فعلا هتبقى مبسوطه جدا من دي سي.
طيب بالنسبه لزاك سنايدر والبوسترات الجديده اللي تم عرضها، كل ما في الموضوع يا جماعه اللي بيحصل كده ان شركه دي سي كوميكس وورنر بروس لسه ما نسوش الحقبه بتاعت افلام زاك سنايدر، هم قرروا هنا يحتفلوا بيها من جديد رغم ان عالم دي سي الجديد هنا شغال تحت اداره جيمس جان وبيتر سافران. اللي بيحصل كده بكل بساطه ان دي سي كشفت عن مجموعه بوسترات جديده مستوحاه من ثلاثيه زاك سنايدر زي مان اوف ستيل وباتمان ضد سوبرمان واللي سنايدر قائد. البوسترات دي جزء من حمله تسمى سمر اوف ترافل، وفكرتها ان هي تحول اماكن مشهوره في عوالم الافلام الى وجهات سياحيه خياليه كانك تقدر تزورها. مدينه متروبوليس طبعا هي بطله الحمله دي. الحمله بتركز على المدينه بتاعه سوبرمان. في بوستر بيظهر فيه سوبرمان واقف فوق المدينه ومعاه العباره بتاعت سافر لمتروبوليس موطن الابطال. وفي بوستر تاني برضه بيجمع الافلام الثلاثه مع بعض وكانها رحله واحده داخل عالم زاك سنايدر. طيب ليه ده مهم لبعض الناس او بالتحديد هنا في هانز السنايدر فيرس؟ لان ناس كتير كانت فاكره ان بعد الغاء السنايدر فيرس وبدء عالم الدي سي يو ورا بروس هنا هتحاول تتجاهل الافلام دي تماما، ولكن اللي بيحصل هنا العكس. ورنر بروس لسه بتسوي الافلام دي، بتنزل لها اصدارات خاصه وبتستخدمها في حملات دعائيه جديده، وده معناه ان الشركه شايفه ان افلام زاك سنايدر لسه ليها قيمه جماهيريه وتسويقيه كبيره جدا. بالنسبه للثلاثيه دي انت عندك فيلم مان اوف ستيل نزل سنه 2013 قدم نسخه جديده من سوبرمان باداء الممثل هنري كافيل. الفيلم حقق حوالي 670 مليون دولار عالميا. بعد كده عندك فيلم باتمان ضد سوبرمان نزل سنة 2016 من بطولة بين أفليك كباتمان وجال جادوت كوندر وومن ومعاهم كمان هنري كافيل، حقق حوالي 874 مليون دولار، وده أعلى رقم في الحقبة بتاعة زاك سنايدر أو الثلاثية بتاعته. بعد كده عندك جاستس ليج زاك سنايدر. بعد ما زاك سنايدر ساب المشروع سنة 2017 بسبب ظروف عائلية، الفيلم اتغير واتعرض بنسخة مختلفة من إخراج جوس ويدون. بعدها حملة المعجبين الشهيرة ريليز ذا سنايدر كات نجحت في إقناع ورا بروس بإطلاق نسخة زاك سنايدر الأصلية سنة 2021 واللي كانت مدتها 4 ساعات. طيب نروح للسؤال المهم، هل ده معناه إن في أي كلام حوالين السنايدر فيرس إنه يرجع؟ المقال هنا بيأكد إن لأ. البوسترات الجديدة مش دليل على عودة زاك سنايدر أو السنايدر فيرس ولا على وجود كمان خطط لاستكمال الأفلام بتاعته، ولكن هنا دليل على ان وورنر معترفه بتاثير الافلام دي، شايفه ان هي جزء مهم من تاريخ عالم دي سي السينمائي ولسه بتستفيد من الشعبيه بتاعتها حتى بعد بدء عالم الدي سي يو. فايوه احنا بنشوف ان زاك سنايدر بينزل منشورات خاصه بالعالم القديم، وبنشوف كلام كتير منتشر ان بارامونت لو استحوذت فعلا على ورنر بروس ممكن نشوف اي كلام مع زاك سنايدر مره تانية، ولكن لحد دلوقتي لسه مفيش اي حاجه رسميه. من ضمن الحاجات برضو المهمه مؤخرا بعد الحاجات برضو اللي نشرها على الانستجرام ان في بوست كان منزله خاص بشخصيه سوبرمان هنري كافيل، وكمان الصوره يمكن كانت معموله بالاي اي. المنشور ده وصل لمليون لايك. تخيل معايا عالم ميت ولسه فيه اهتمام للدرجه دي. طيب نروح بعد كده بقى على فيلم سوبر جيرل. احنا شايفين بقالنا فتره كده قصيره ان التسويق بتاع الفيلم ده بقى واو حرفيا عامل ضرب نار، ودلوقتي امبارح بنشوف بقى الاعلان الاخير قبل عرض الفيلم ده في السينمات، كلها اقل من شهر ونشوف الفيلم ده بيتعرض معانا في السينمات وبعد كده بقى نحكم بنفسنا. طيب هنا بقى بالنسبه للاعلان، اول لقطه معانا احنا بنشوف ان شخصيه سوبر جيرل بتبقى طايره في الهواء وبنشوف وراها الشعار بتاع دي سي ستوديوز. اللقطه دي مش مهمه ولكن حبيت اعلق عليها لان بصراحه مش لايقه خالص، كان ممكن تعمل الموضوع ده في اي لقطه تانية بعيد عن اللقطه دي، لانك لو ركزت اصلا على الشعار وفي نفس الوقت سوبر جيرل وهي بتطير في الجو تحس ان التركيب مش حلو خالص. كانت ممكن تتعمل في لقطه تانية مثلا شخصيه سوبر جيرل تكون اوضح من كده، الملامح بتاعتها واضحه، كانت هتبقى افضل من كده بكتير. بعد كده بنشوف سوبرمان واول لقطه ليه من فيلم سوبر جيرل. احنا شفناه قبل كده طبعا كان بيبعت رساله لشخصيه كارا او سوبر جيرل، ولكن المره دي احنا بنشوفها بشخصه هو. واللي بعد كده بنشوف سوبر جيرل وهي في المركبه الفضائيه، ودي يعتبر كده اول لقاء ليهم في عالم الدي سي يو. طيب هنا بالنسبه للمركبه الفضائيه وكمان كارا ده نفس الشكل برضه اللي شفناه في اول اعلان تشويقي، وقت ما شفنا ان ابوها كان بيحاول يبعد عن كوكب كريبتون قبل ما يتدمر، فهي هنا وصلت لكوكب الارض واللي استقبلها هو سوبرمان، وبنسبه كبيره جدا ده يعتبر في قلعه العزله او يمكن قريب منها، وده اللي واضح من الخلفيه. لو بصيت ورا المركبه الفضائيه هتلاقي ان في جليد. طيب بالنسبه للبدله او المركبه الفضائيه، كده كده يا جماعه عشان خاطر تكونوا حاطين في دماغكم دايما ان هيحصل اي تريقه على اي حاجه تقدم معاك في عالم الدي سي يو، وبرضه عشان خاطر اكون صريح معاك عالم الدي سي يو مش هيجي برضه بنفس التصميمات بتاعت العالم السينما القديم، وسبب قلت قبل كده بصراحه يعني من وجهه نظري شايف ان السبب من ضمن الاسباب ان الميزانيه مش كفايه مع عالم الدي سي يو او جيمس جان علشان يقدر يقدم لك تصميمات اعلى من كده. فعشان كده هتلاقي ان التصميمات بتاعت مثلا البدل او المراكب الفضائيه او ايا كان اي حاجه تانية ممكن تكون قريبه شويه لعالم الار فيرس بتاع السي دبليو اكتر من العالم السينما القديم. فايا كان بقى هي لابسه ورق فويل او لابسه بدله عاديه، فخلاص الموضوع ده بقى عاوزين نتجاوزه شويه. بعد كده بنشوف ان السوبر جيل واقفه قدام قلعه العزله، وده بياكد معانا ان هي هتهبط جنب قلعه العزله.
تقدر تقول لحد دلوقتي كده ان الاعلان بيوريك ايه اللي ممكن يحصل في بدايه فيلم سوبر جيرل، لان احنا بعد كده بنشوف البدله بتاعت سوبر جيرل واللي بيديلها البدله دي هو سوبرمان. نفس الوقت بنسمعها وهي بتتكلم وبتقول ان انا وابن عمي عندنا افكار مختلفه جدا عن معنى انك تكون بطل، فهو بيشوف الخير في كل الناس وهي بتشوف الحقيقه. الكلام ده برضه سمعناه في الاعلانات اللي فاتت. بعد كده بيوضح ليها ان البدله دي فيها الوان كتير، وده علشان خاطر الناس ما تشوفناش كاشرار، يعرفوا كده ان احنا خير. اللقطه دي بتفكرني بنفس اللقطه اللي ظهرت معانا في فيلم سوبرمان وقت ما كان سوبرمان بينقذ المبنى من الكايجو. وسط الكلام ده احنا بنشوف ان كارا او سوبر جيرل عينها بتبدا تلمع كده بالهيد فيجن، واللي بصراحه لحد دلوقتي هي معموله بشكل كويس جدا. وبعد كده بنشوف ان في شعاع بيطلع من المركبه الفضائيه حرفيا بيدمرها، وغالبا المركبه دي خاصه بالمرتزق بتاع كريم من التلال الصفراء. وبنسبه كبيره جدا اللقطتين مش تبع بعض، بنسبه كبيره جدا اللقطه اللي الشعاع بيخرج من السفينه او المركبه الفضائيه دي وقت ما السوبر جيرل بتكون ماسكه شخص وبعد كده بتضرب هي المركبه الفضائيه بالشعاع الليزر. اللقطه دي احنا بنشوف ان المركبه حرفيا بتدمر، ولكن بنشوف تحت هنا ان السوبر جيرل رافعه دبابه. طبعا المركبه الفضائيه دي غالبا هي برضو نفس المركبه اللي احنا شفناها في بيت الاعلان او في الاعلانات اللي فاتت، اللي هيحصل عليها معركه كبيره جدا، واللي في النهايه مصيرها طبعا ان هي هتتفرتك بالشكل ده. بنشوفها بعد كده وهي طايره في الفضاء وبتتضرب من مركبه فضائيه، وبصراحه المشهد ده فكرنا على طول بالمشاهد بتاعت الجارديانز. وخد بالك ان الموضوع مش غريب، كده كده لازم تلاقي تشابه كبير ما بين الجارديانز وما بين فيلم سوبر جيرل، لان الاتنين هما في الفضاء. وثانيا المخرج بتاع حراس المجره وهو جيمس جان هو اللي ماسك رئاسه استوديوهات دي سي، مش هو المخرج بتاع الفيلم، ولكن طبعا لمسته واضحه وضوح الشمس في الفيلم ده. بعد كده بنلقي هنا على نظره اوضح لشخصيه كريم من التلال الصفراء، وبصراحه عشان ما اكدبش عليك هو مش عاجبني، انا عندي في الكوميكس كان شكله افضل من كده بكتير، ولكن هنا حاسس ان هو خارج برضه من السلسله بتاعت الجارديانز اكتر من انه يكون خارج من كوميكس بتاع وومن اوف تومورو. بس في كل الاحوال خلينا برضه نقول ان الشكل يا عم مش مهم قوي، خلينا نحكم عليه على الشخصيه بتاعته اللي هتتقدم، عشان بعدها نشوف نفس الدبابه اللي كانت رافعاها سوبر جيرل بتنزل هنا على كريم من التلال الصفراء. وبصراحه المشهد ده فاجئني، يعني انا كنت بفكر ان القوه بتاع كريم ممكن تبقى في العادي شويه، ولكن واضح ان هو قوي جدا، لانه هنا بيستلم الدبابه بدراع واحد وبعد كده بيرميها، واللي بالنسبه له ولا اي حاجه. اللقطه اللي بعد كده احنا بنشوف كوكب كريبتون برضه وهو بيتدمر، والظاهر كده ان احنا هنعيش مع الكوكب بتاع كريبتون قبل ما يحصل فيه الحادث ده. طيب بالنسبة هنا للحاجة اللي بتدمر الكوكب دي مش مثلا شعاع جاي من مركبة فضائية أو غيره، ده الشيلد اللي احنا شفناه برضه في الإعلانات اللي فاتت. أما بالنسبة للكوكب ده فهو شكله كوكب من ضمن الكواكب اللي هيحصل على المغامرات بتاعت سوبر جيرل، أو خلينا نقول بالتحديد كوكب من ضمن الكواكب اللي المرتزقة بتوع كريم هيحتلوها. طيب احنا لو ركزنا تحت هنلاقي فعلا ان نفس الدبابه او خلينا نقول هنا الجيش بتاع كريم من التلال الصفراء موجود هنا في الارض، ولو ركزت في الارض هتلاقي ان في تراب زي ما يكون في صدام، وبنسبه كبيره جدا دي السوبر جيرل وهي بتنزل على الارض، لان واضح جدا ان الخيال بتاعها موجود لسه في الجو، وده اللي ممكن يكون بيتوضح معانا بشكل كبير جدا، لاننا بنشوفها وهي خارجه من وسط عفره، وده معناه فعلا ان الكلام ده صحيح. بعد كده بنشوف المشهد اللي احنا اتكلمنا عليه قبل كده، ان كريم من التلال الصفراء هو اللي هيتسبب في ان الكلب كريبتو يتصاب بالسم، وطبعا سوبر جيل لو ما لحقتوش هيموت في خلال فتره معينه، علشان بعدها نشوف كام لقطه اكشن كده لشخصيه سوبر جيل وهي موجوده على مركبه الفضاء اللي كنت قايلك عليها من شويه، واللي بعدها بقى بنشوف دخلة لوبو. الواضح هنا ان لوبو ممكن ياخد برضه وقته في الفيلم ده، ولكن مش على مدار احداث الفيلم. ان انا شايفه بصراحه كده ان في كوكب من الكواكب اللي هيوصلوا ليها هيكون موجود هناك لوبو، وفي وسط معركه ما بين سوبر جيل والمرتزقه بتوع كريم من التلال الصفراء ممكن لوبو يتدخل فعلا ويقدر ينقذ سوبر جيل من المعركه دي، لان اللقطه دي بتوضح معانا ان السوبر جيل وكمان لوبو هما الاثنين هيبتدوا يطحنوا المرتزقه حرفيا. طيب بالنسبه للقطه دي احنا بنشوف ان السوبر جيل بتختفي وبتظهر في مكان تاني بشكل سريع جدا حرفيا، بس لما تيجي تركز مع السوبر جيل هتلاقي ان هي ماسكه في ايديها جهاز بينقلها بالسرعه دي، واللي بنسبه كبيره جدا ممكن تكون لقت الجهاز ده مع اي شخصيه من الشخصيات اللي موجوده في المركبه الفضائيه اللي موجوده فيها، يعني الجهاز ده طبعا مش هتستخدمه على مدار احداث الفيلم، ممكن بس هتستخدمه هنا وخلاص على كده. لقطه الماء دي بصراحه رهيبه جدا، ان انت تشوف الليزر خارج من الميه بالشكل ده وبعد كده تشوف ان السوبر جيل بتخرج وراه. تاني احنا بنشوف سوبر جيرل قبل ما تدخل في المعركه مع المرتزقه على المركبه الفضائيه، ولو ركزت هنا هتلاقي ان موجود كريم ومعاه اكيد روسي، اللي طبعا قصه الفيلم المفروض هنا بتدور حواليها. في اللقطه اللي بعد كده بنشوف ان سوبرمان بيقدم بشكل رسمي بدله سوبر جيرل لشخصيه كارا. لقطة لوبو دي كمان بتوضح معانا ان ممكن ما نشوفش لوبو مثلا على كوكب معين بيخلص على المرتزقة مع السوبر جيل وخلاص، لا ده كمان ممكن يوصل مع السوبر جيل ان هو يخلص خالص على المرتزقة دي او يخلص على المركبة الفضائية دي، واللي مصير المركبة الفضائية في انها تتدمر زي ما شفنا في بداية الاعلان، لان بعد كده بنشوفها انها بتتدمر فعلا، وبنشوف ان روسي بتحاول تهرب من كريم وكريم وراها.
والظاهر ان الموضوع مش هيطول، لان في اللقطه اللي بعدها بتوضح معانا ان الدبابات او الجيش بتاع كريم هيقدروا فعلا ان هم يحاوطوا روسي قبل ما تهرب. طيب بعد كده بنشوف ان الكلب كريبتو لسه برضه مريض، وفي شخص من الكائنات الفضائيه هنا معتني بيه. في نفس الوقت احنا بنسمع كريم من التلال الصفراء بيقول ان في واحد منكم بس هو اللي هيعيش، واكيد يعني الكلام ده بيتوجه للسوبر جيرل، ولحد دلوقتي مش واضح هل مثلا يقصد سوبر جيرل يا اما كريبتو، ولا يقصد سوبر جيرل او روسي، لان قبل كده شفنا برضو ان سوبر جيل هتتسمم هي كمان. بعد كده بنشوف لقطه سوبر جيل وهي طايره في الجو، نفس برضو المشاهد بتاع سوبرمان بالظبط. واللي بعدها بنشوف لقطه الليزر الشهيره اللي بتدمر المركبه، وزي ما قلت لك من شويه ان اللقطه اللي كانت في الاول دي غالبا هتيجي مباشره بعد اللقطه دي، علشان بعدها نشوف لقطه سلو موشن لروسي وهي واقفه تتفرج حرفيا على المطحنه اللي بتعملها سوبر جيل ويمكن كمان لوبو، والمطحنه دي هتحصل على الارض مش على المركبه الفضائيه. وده غالبا هيحصل بعد ما روسيا هتتحاصر من الجيش بتاع كريم، وبعد كده هنا سوبر جيل هتيجي وتنقذها، علشان بعد كده نشوف لقطه سلو موشن مره تانية، ولكن هنا بتحاول انها تنقذ روسي. ومش عارف ليه حسيت ان احنا بنتفرج على زاك سنايدر. فالواضح هنا ان احنا هنشوف في المشاهد دي اكتر من لقطه سلو موشن، لانك انت في المشاهد دي بتشوف لقطه واثنين وثلاثه كمان، واللي من ضمنها لقطه لسوبر جيل وهو بتضرب جندي من المرتزقه في وشه، واللقطه دي على طول فكرتني بنفس الضربه اللي عملها سوبرمان في الجنود بتوع ليكس لوثر. يمكن اخر لقطه سلو موشن بصراحه وكانت جامده جدا هي وقت ما كانت بتضرب الهيت فيجن في جندي من جنود المرتزقه. اللقطه دي بصراحه كانت جامده جدا، واتمنى يعني اللقطات دي تبقى معانا كده في الفيلم، بس مش على طول عمال على بطال نلاقي سلو موشن زي ما كان مثلا بيحصل مع زاك. يعني لو هنستخدم السلو موشن ده علشان خاطر الدعايه تمام مفيش مشاكل، ولكن في الفيلم يعني مش كل لقطه هنتفرج عليها بنفس الشكل ده وبنفس الاسلوب. طيب بالنسبه للاعلان هو وضح لنا تفاصيل مهمه كتيره جدا من فيلم سوبر جيرل، يمكن انت لو ركزت في الكلام بتاعي هتقدر ان انت تفهم القصه بتاعت الفيلم او تقدر تفهم احداث الفيلم هتبقى ماشيه ازاي. طب هل دي حاجه حلوه ولا وحشه؟ خليني اقول لك بصراحه من وجهه نظري حاسس ان الموضوع يقلق شويه. ليه؟ لان احنا كل شويه كنا بنشوف تسويق لفيلم سوبر جيرل، نشوف لقطه جديده لحد ما بنوصل هنا ان الاعلان النهائي. الاعلان النهائي فيه نقطتين بصراحه حابب ان انا اتكلم عنهم. اول حاجه كده الاكشن الكتير، لو رجعت للاعلان تاني هتلاقي ان فيه اكشن كتير جدا في الاعلان ده، زي ما يكون مثلا صناع الفيلم بيقولوا يا جماعه الفيلم هيبقى مليان اكشن ادخلوا اتفرجوا عليه، مالكوش دعوه بقى البطله مثلا واحده ست ولا مثلا القصه بتاعتها هتكون عامله ازاي، ولكن هيكون في اكشن كتير هيعجبكم. شايف ان هم بالغوا شويه في الاكشن ده الصراحه، حتى لو ده موجود في الفيلم مفيش اي مشاكل، ولكن برضو كان يبقى في مشاهد تانية كده توضح ليك القصة ممكن تبقى عاملة ازاي، او على الاقل يظهروا كده مشاهد مؤثرة شوية، ان هم يعرفوك ان الفيلم ده مش فيلم تجاري مثلا، او مش فيلم مثلا احنا هنركز على الاكشن عشان خاطر يعجب الجمهور وخلاص خشوا اتفرجوا. ولكن هنا لما لقيت ان الاكشن كتير في الاعلان حسيت ان هم قاصدين ده، لان ممكن ما يكونش فيه اهتمام لفيلم سوبر جيرل. اما بالنسبة لتاني حاجة فهي نقطة الالوان، الالوان يمكن تكون بقت اوضح بكتير عن اول اعلان، كنت تحس كده ان هو كئيب شوية، ولكن انا شايفهم هنا ان هم حاولوا بقدر الامكان يظبطوا الالوان عشان خاطر تظهر معانا بالشكل ده. وفي كل الاحوال يعني ان كان الالوان مثلا عاليه قوي او ممكن تكون هاديه شويه، فانا مش شايف ان ده هيفرق في احداث الفيلم في حاجه، لان في ناس كانت بتنتقد برضه نقطه الالوان في الاعلان النهائي بتاع فيلم سوبر جيرل، وانا شايف بصراحه ان ده نفس السيناريو برضه اللي حصل مع فيلم سوبرمان، برضه كان حصل كلام كتير مع اول اعلان نزل للفيلم. بعد كده وقت عرض الفيلم وبعد ما الفيلم اتعرض ما شفتش ان في حد كان بينتقد الالوان بتاع الفيلم. خلاص يا جماعه ده التون بتاع عالم الدي سي يو، ده التون بتاع جيمس جان، حتى لو في النهايه شبهته بعالم مارفل او بالتحديد بالجارديانز، خلاص هو ده اللي هيتقدم معانا، خلينا نشوفه بعد كده نحكم. بالنسبه لرايي في الاعلان ايوه فعلا ممكن الفيلم يجي منه، ولكن برضه على قد ما بقول كده برجع برضه اقول ده يا جماعه مش ده الفيلم برضه انه متخيل انه يحقق نجاح كويس. انا مش بقول لك كده علشان خاطر احبطك، انا اتمنى بصراحه ان الفيلم ده يجيب رقم كويس علشان خاطر نعدي الازمه دي، لان انا شايف ان فيلم السوبر جيرل هو ازمه. ايوه انت اكيد طبعا متحمس للفيلم وشايف ان الفيلم هيكسر الدنيا وده حقك، ولكن طبعا مش كل الناس رايها زي رايك، فاحنا بنسمع كلام ايجابي كتير جدا من التسويق، ولكن برضه في نفس الوقت مش كل الكلام الايجابي هو اللي يعمل نتيجه كويسه جدا مع فيلم السوبر جيرل، اللي بيتقال لحد دلوقتي حوالي ميزانيه الفيلم انه ممكن توصل ل 175 مليون دولار، لكن ده مش معناه ان الفيلم يكسب 175 مليون وخلاص عشان خاطر يبقى ناجح، لان ميزانيه الانتاج غير تكاليف التسويق والاعلانات ونسبه دور العرض السينمائي ومصاريف كمان التوزيع. علشان كده موقع زي ديدلاين بتحسب نقطه التعادل، وهي الرقم اللي الفيلم محتاج يوصل ليه تقريبا علشان خاطر يغطي كل التكاليف بتاعته. في حاله سوبر جيرل التقدير بيقول هنا ان محتاج حوالي 315 مليون دولار عالميا علشان يبدا يغطي تكاليفه، يعني لو جاب اقل بكتير من 315 مليون دولار غالبا كده هيعتبر خسران ماليا، لو جاب حوالي 315 مليون يعتبر غطى التكاليف بتاعته تقريبا، ولكن لو عدى الرقم ده بشكل واضح هيبدا فعلا يحقق ارباح.
والرقم ده في الحقيقه مش ضخم جدا بالنسبه لفيلم ابطال خارقين بميزانيه 175 مليون دولار، لان افلام كتير من النوع ده كانت بتحتاج توصل ل 400 او 500 مليون دولار او اكتر علشان خاطر تحقق ارباح مريحه في الاخر. لكن طبعا لسه بدري نحكم لان نجاح الفيلم يعتمد على حاجات تانية كتير. اما بالنسبه للرقم نفسه انه يكون دقيق، بصراحه عشان ما اكدبش عليك في حاجه زي كده، الرقم بتاع ديدلاين مش دقيق بنسبه 100%، ان كان مثلا في الميزانيه او حتى كمان ان الفيلم محتاج كام علشان خاطر يكون ناجح. لان الاسبوع اللي فات كان في فيلم خاص بستار وورز او العالم ده كان نزل، وقالوا عشان خاطر الفيلم ده يحقق نجاح لازم يوصل ل 400 او 500 مليون دولار، والتكلفه بتاعته كانت حوالي 165 مليون دولار. فعشان كده بقول لك الكلام ده مش دقيق، او خلينا اقول لك بالتحديد ان ديدلاين بيحاول يخبي ارقام معينه او بيتكلم بالايجابي فقط على الميزانيه بتاعت فيلم سوبر جيرل، مش عاوز يظهر لك كل حاجه. فانا شخصيا مش متوقع ان الفيلم ده ارقام مثلا توصل ان هو يحقق 615 مليون دولار زي فيلم سوبرمان، لان سوبرمان حاجه تانية. فانا بصراحه من وجهه نظري شايف ان الفيلم ده ممكن يوصل مثلا ل 400 مليون دولار، وبصراحه لو جاب الرقم ده هيبقى كويس. بس الاول خلينا برضو نشوف ميزانيه التسويق هتكون قد ايه، لانك لما تضيف ميزانيه الفيلم مع ميزانيه التسويق في الاخر كده يظهر لك الرقم ان المفروض الفيلم ده يحققه علشان خاطر في النهايه يكون ناجح. فاحنا لحد دلوقتي شايفين كلام ايجابي كتير، شايفين ان موقع التذاكر يمكن يكون بدا يهنج علشان خاطر عليه اقبال كبير جدا من الجمهور، ولكن برضو ما تحطش في الاعتبار ان الكلام ده بنسبه 100% صحيح. في الوقت الحالي تخيل اي كلام ممكن يتقال علشان خاطر يسووا للفيلم بشكل ايجابي، لان الخبر ده نزل من هنا وبعد كده حساب دي سي وكمان حساب سوبر جيل شاركوه مع بعض، وفي النهايه واحد من الجمهور دخل الموقع بتاع التذاكر لان الموضوع عادي جدا، ما فيش عليه مثلا اقبال ضخم ولا حتى كان بيهنج زي ما هم بيقولوا. فنفس السيناريو اللي كانوا بيستخدموه في تسويق فيلم سوبرمان دلوقتي بقى يحصل فعلا في فيلم سوبر جيرل. ولكن هنا السؤال بقى المهم، هل ده ممكن يمشي فعلا مع سوبر جيرل زي ما مشي قبل كده مع سوبرمان، ولا الناس بدات تاخد بالها وعرفوا ان ده يعتبر نوع من التسويق مش اكتر ومفيش اقبال ضخم على الفيلم ولا حاجه؟ في كل الاحوال الايام جايه وهي اللي هتثبت ان كان فعلا الكلام ده صحيح ولا لا. المهم هنا في بقى مؤخرا تصريح طلع من مالا الكوك بيوضح جانب نفسه مهم جدا لشخصيه كارا في فيلم السوبر جيرل. كارا علاقتها بالبدله معقده، لان البدله بتمثل دور البطله الخارقه اللي المفروض تنقذ الناس وتبقى رمز للامل، لكن كارا من جواها مش مستعده للدور ده. ميلا الكوك هنا وضحت ان كارا اصلا مش عاوزه تكون بطله، لان من الاخر هي بتنقذ نفسها بالعافيه. طب ازاي تنقذ الناس؟ بالاخر اللي تقصده هنا ان هي عندها مشاكل وصدمات نفسيه والم شخصي كبير لدرجه ان هي مش شايفه نفسها مؤهله انها تساعد الاخرين او تتحمل مسؤوليه بطله خارقه. واعتقد ان الكلام ده كله اتوضح معانا من التصريحات اللي قبل كده او حتى من الاعلانات بتاع فيلم السوبر جيرل. برضه من الحاجات اللي تخص فيلم السوبر جيرل، المخرج كريك كريسبي طلع وقال ان شخصيه كارا في الفيلم ده هتكون اول شخصيه في عالم الدي سي يو تستخدم اول شتيمه بصيغه بي جي 13 بشكل رسمي في الفيلم. قال ان هم بيستمتعوا جدا بالحريه في العمل على الفيلم وبيحاولوا يضغطوا على الحدود، لكن في نفس الوقت مش عاوزين الموضوع يخرج عن السيطره. طيب بالنسبه بقى لاخر حاجه كده مع فيلم سوبر جيرل، هو التصريح الاخير بتاع شخصيه لوبو، او خلينا نقول من الممثل جيسون موموا من مقابله تسويق فيلم سوبر جيرل. لما احنا شخصيه لوبو قابلت قبل كده سوبرمان في عالم الدي سي يو، وان الاتنين كمان دخلوا في مواجهات. هو قال لما وقف في طريق كام مره انا اديته علقه محترمه، لكن بينا احترام متبادل في بعض الاوقات. كمان من كلامه بيوضح معانا ان ممكن مستقبل عالم الدي سي يو يكون مخبي مواجهه ما بين لوبو وما بين سوبرمان مره تانية. هو بيقول هنا هنشوف المستقبل مخبي ايه، وده ممكن يكون تلميح ان العلاقه بين لوبو وسوبرمان موجوده بالفعل في خلفيه عالم الدي سي يو، وممكن كمان نشوف تعاون برضه في المستقبل، مش شرط يكون مواجهه ما بينهم هما الاثنين. وبصراحه ده متوقع جدا، لان انا برضه ما زلت عند رايي لو فيلم السوبر جيرل هنا حقق نجاح كويس وعلى الجانب الثاني شخصيه لوبو اللي اتقدمت في الفيلم عجبت الناس، بنسبه 100% دي سي ستوديوز هتطلع وتعلن بشكل رسمي ان في فيلم خاص بشخصيه لوبو في عالم الدي سي يو. بعد كده نروح بقى لفيلم مان اوف تومورو كمان جيمس جان. اول حاجه كده بالنسبه لشخصيه ريك فلاك سينيور في الفيلم او من الممثل فرانك جيلو بنفسه، اعلن انه خلاص خلص تصوير في فيلم مان اوف تومورو. طلع وقال ان ده اخر يوم ليه تصوير في فيلم سوبرمان مان اوف تومورو، واعتقد ان الفيلم ده هيبقى قنبله. طبعا انت عارف بقى معنى قنبله ايه، ان الفيلم ده هيبقى جامد جدا وهيكسر الدنيا. فانا شايف بصراحه ان فرانك جيلو ما خدش وقت طويل في تصوير مشاهده لفيلم مان اوف تومورو، شايف كده ان ممكن فعلا المشاهد بتاعته تبقى في فيلم مان اوف تومورو مش كتيره. طيب هل دي هتكون حاجه سيئه؟ خلينا نقول لك لا طبعا، ممكن تبقى المشاهد بتاعته قليله في الفيلم ولكن مؤثره جدا في الاحداث، لانك انت بتتكلم هنا على سالفيجن وبتتكلم على نهايه بيس ميكر وبتتكلم كمان على التواصل ما بينه وما بين ليكس روسر. فالموضوع كبير، الموضوع مش صغير خالص مع الممثل فرانك جريلو بيعمل شخصيه ريك فلاك سينيور. بالنسبه لجيمس جان بقى كان بيقول مؤخرا انه في اغلب الوقت مش بيدور على النجوم المشهورين لما بيعمل افلامه، لكنه بيختار ممثلين مناسبين للدور حتى لو كانوا مش معروفين للجمهور. هو قال كده من الاخر، انا في الاساس بوظف ممثلين غير معروفين،
بص على اي قائمه ممثلين في افلامي، كم واحد منهم كنت تعرفه قبل الفيلم؟ انا شايف ان جيمس جان عنده حق، ممكن فعلا تعترض على الممثلين اللي بيختارهم، ولكن في النهايه لما يتقدم العمل بتاعه بتشوف ان الممثلين مش مؤثرين قوي، ان كان مثلا مشهورين او حتى كمان مش مشهورين. انا المهم عندي ان الممثل يأدي الدور بافضل طريقه ممكنه، وده فعلا حصل مع جارديانز او حصل كمان مع اعماله في عالم دي سي. واللي اهمهم طبعا الممثل ديفيد كونسويت اللي بيعمل شخصيه سوبرمان، ايا كان انت مقتنع بيه كشخصيه سوبرمان او لا، بس انا بصراحه واحد من الناس شايفه ان هو فعلا مناسب لشخصيه سوبرمان، ويمكن لو في كتابه اقوى من كده كان برضه الشخصيه اتقدمت بافضل شكل ممكن عن كده كمان. طيب بالنسبه بقى لاجدد حاجه من التسريبات، زي ما وضحت لك برضو في الفيديوهات الاخيره هنا على القناه، ان في الوقت الحالي بيتم تصوير فيلم مان اوف تومورو، وبنشوف من التصوير تسريبات مهمه جدا، واللي من ضمنها طبعا شفنا شخصيه سوبرمان بالبدله بتاعته، وعلى الجانب الثاني شفنا ليكس لوثر بالبدله بتاعت وورثوت، واللي ما زالت التريقه شغال عليه لحد دلوقتي. طيب من الحاجات اللي تم تسريبها لحد دلوقتي كده معانا من موقع التصوير، بنشوف برضو صور جديده لليكس لوثر بالبدله بتاعته، ولكن هنا بقى وهو لابس القناع الزجاجي، واللي جيمس جان علق عليه قبل كده وقال ان احنا ضايفينه هنا في عالم الدي سي يو، على عكس طبعا الكوميكس، لان كان في شخص قبل كده بيقول ان القناع ده مش موجود في الكوميكس. بس انا شايف انه منطقي جدا ان هو يلبس على البدله دي قناع زجاجي. ايوه هو بقى شكله بنسبه كبيره جدا عامل زي باز طير، ولكن يا جماعه في الاول وفي الاخر هي دي شكل البدله. قلت لك انا مشكلتي الوحيده معاها ان هي منفوخه شويه، ولكن ممكن تتظبط في CGI. طيب هنا بنسبه كبيره جدا اللقطه دي هي نفس اللقطه اللي شفناها في الفيديو بتاع امبارح، وقت ما بنشوف ان ليكس لوثر بيتضرب ضربه قويه جدا بالطرف الجوي وبعد كده بينزل على الارض، واللي بنسبه كبيره جدا اللي ضربه الضربه دي هو سوبرمان، لان لحد دلوقتي ما فيش اي مواجهه لليكس لوثر مع اي شخص تاني. يعني من الاخر كده لو شفت اي معركه لليكس لوثر اعرف ان هي ضد سوبرمان. من ضمن الصور الجديده كمان اللي اتسربت معانا بنشوف ان السوبرمان بيضرب ليكس لوثر بالبدله بتاعته، ودي تعتبر برضو نفس اللقطات اللي ظهرت معانا في الفيديو بتاع امبارح، ولكن هنا زاويه التصوير بتكون اقرب وموضحه بشكل كبير جدا، ان كان ملامح وش سوبرمان او حتى كمان شخصيه ليكس لوثر وهو موجود على الارض. طيب هنا كمان برضو شفنا صور كمان بتوضح شخصية سوبرمان بشكل أوضح من الصور اللي ظهرت معانا قبل كده من التسريبات. يمكن الحاجة الوحيدة اللي بدأنا نتأكد منها بشكل كبير جدا إن شكل البدلة أو اللون بتاعها ممكن يكون أغمق شوية من البدلة بتاعت فيلم سوبرمان. إحنا خلاص اتأكدنا بنسبة 100% إن البدلة حصل عليها تعديل، وزي ما وضحت لك كده إن اللي هي بتاعت البدلة وكمان الشعار بتاع حرف الإس ممكن يكون كبر شوية، والبدلة ممكن تكون متناسقة بشكل كويس جدا على جسم الممثل على عكس البدلة القديمة. الكلام ده كله يمكن يكون أكده جيمس جان أو وقت ما كان بيرد على واحد من الجمهور اللي كان بيسأله السؤال ده. احنا شفنا طبعا البدله من اول التسريبات، ولكن وقتها قلنا ممكن تكون بسبب الاضاءه، بس هنا كده مع الاضاءه الكويسه اللي بتقدم معانا او الصور اللي يمكن جودتها احسن من الصور القديمه، نقطه زي دي ممكن تكون بدات تتاكد معانا ان لون البدله ده ممكن يكون بقى اغمق من البدله بتاع فيلم سوبرمان. طيب في الفيديو الاخير قلت لك على حسب التسريبات بيقال ان احنا خلال اليومين دول هنشوف تسريبات مهمه جدا وممكن تحرق علينا مشاهد مهمه من داخل فيلم مان اوف تومورو. قلت لك من وجهه نظري ان المشاهد دي ممكن تبقى خاصه بشخصيه برينياك، لان خلاص يعتبر كده احنا صورنا المشاهد بتاعه سوبرمان ضد ليكس لوثر، فالمفروض بقى داخلين بعد كده على برينياك، وده اللي يمكن يكون بيتوضح معانا في الوقت الحالي. التسريبات الاخيره هنا من تصوير فيلم مان اوف تومورو كشفت عن وصف المشهد مثير جدا، ان سكان المدينه بالكامل كانوا بيبصوا للسماء بعد سماع صوت يمكن يكون غريب ومخيف في نفس الوقت، وهم مش عارفين ايه اللي بيحصل بالظبط. بعد كده بنشوف فيديو تاني بيوضح لنا ان في شخص بيتكلم بصوت عالي، الصوت ده كان بيقول يا جماعه اللي موجودين في متروبوليس انا سيدكم الاعلى، لو ما سلمتلوش ليه ليكس لوثر انا هدمر المدينه بالكامل. طبعا اول حاجه هتيجي في بالك هنا هي شخصيه برينياك، مفيش اي كلام تاني، يبقى كده برينياك محتاج ان ليكس لوثر يكون معاه. ايه السبب لحد دلوقتي مش واضح، بس خلينا نقول لك ان الموضوع ممكن يجي كالاتي، ان فعلا هيحصل معركه ما بين ليكس لوثر وكمان سوبرمان، واثناء المعركه دي زي ما قلت لك قبل كده هنلاقي ان في تهديد جاي على كوكب الارض، والتهديد ده هيكون برينياك. ايه سر التعاون بقى اللي ممكن يحصل ما بين برينياك وكمان ليكس لوثر؟ انا شايف من وجهه نظري عشان خاطر برينياك شايف ان سوبرمان تهديد، فممكن جدا برينياك يستخدم ليكس لوثر علشان خاطر يساعده ان هو يستحوذ على شخصيه سوبرمان. فالموضوع بصراحه غريب ومثير في نفس الوقت، ولسه في تسريبات برضه تخرج معانا تاني نوضحها هنا على القناه مع بعض. فالموضوع لحد دلوقتي حلو جدا مع عالم الدي سي يو بتاع جيمس جان، وعلى الجانب التاني مع العالم بتاع ايبي كرام ساجا بتاع المخرج مات ريفز، ان المفروض يعني في اي وقت نشوف تصوير فيلم ذا باتمان بارت 2. ولكن هنا في نقطه بصراحه بتلفت انتباهي شويه، ومش عارف انا الواحد اللي شايف كده ولا في ناس تانية شايفه برضه نفس الحوار ده، وهو انا مش متاكد اذا كان اللي بيحصل في الوقت الحالي ده صح ولا غلط، بس انا شايف ان توقيت تسويق فيلم السوبر جيرل في الوقت الحالي كده مش واخد راحته خالص. المفروض دلوقتي كل التركيز يكون على فيلم سوبر جيرل، او خلينا نقول بالتحديد على تسويق فيلم سوبر جيرل لحد ما الفيلم ده يتم عرضه، لان دي اهم فتره في اي حمله تسويق، بناء حماس وتقديم الشخصيه ومنع اي حاجه تسرق الانتباه منه. ولكن اللي انا شايفه اللي بيحصل هنا هو العكس تماما،
احنا بنشوف صور وتسريبات من تصوير فيلم مان اوف تومورو، والموضوع مش عادي خالص. انت هنا بتشوف شخصيه سوبرمان بنفسها بتتقدم معاك من التسريبات دي، واحنا عارفين ان شخصيه سوبرمان لها شعبيه قويه جدا. على الجانب التاني بتشوف ان جيمس جان بينشر صوره رسميه لشخصيه ليكس لوثر بالبدله بتاعه الور سوت، ودلوقتي بدا يبقى في تلميحات على تسريبات برضه هتخرج معانا من فيلم مان اوف تومورو تخص شخصيه برينياك الفيلن بتاع الفيلم. وفجاه كده يا جماعه كل الكلام بدا يتحول لفيلم لسه قدامه حوالي سنه كامله، وفي نفس الوقت سوبر جيرل اللي المفروض يكون في قمه الاهتمام الاعلامي دلوقتي حاسس انه مش واخد نفس التركيز ده، وكأن الفيلم مش الاولويه رقم واحد عند دي سي ستوديوز، رغم ان الفيلم فاضل له اقل من شهر ويتم عرضه في السينمات. فانا هنا مش بقول لك ان التسريبات دي غلط او المفروض تتمنع، بس من ناحيه التسويق الاحساس العام الانتباه بيتسحب من الفيلم الغلط في الوقت الغلط، والنتيجه في الاخر هنا بتوصلنا ان الفيلم لسه على بعد السنه تقريبا بياخد دلوقتي حماس والانظار كلها بتتجه ليه، وفيلم المفروض يعني حرفيا كل الانظار تتجه ليه في الوقت الحالي. نشوف ان رد الفعل يعني اتجاه الفيلم ده مش قد التوقعات خالص، كله يمكن في الوقت الحالي مركز اكتر مع تسريبات فيلم مان اوف تومورو. الكارثه الكبيره بقى ان لو في اي وقت كده مات ريفز ابتدى يصور فيلم ذا باتمان بارت 2، فحاسس في الاخر ان دي سي حرفيا هي بتضرب نفسها بنفسها، اللي هو يا جماعه فيلم السوبر جيل نازل اهو كله يبص عليه مفيش مشاكل، ولكن احنا في نفس الوقت هنصور فيلم مان اوف تومورو وعلى الجانب الثاني فيلم ذا باتمان بارت 2. فمش عارف بصراحه، يمكن انا اكون غلطان، لكن شايف ان في نوع من التشتيت الانتباه بيحصل وممكن ياثر على استقبال سوبر جيل وقت نزوله. ومش عارف برضه هل في ناس تانية متفقه على نفس الراي ده ولا شايفين ان الموضوع عادي. في كل الاحوال برضه هنستنى ونشوف ايه اللي هيحصل مع فيلم سوبر جيرل. فبس كده دي يمكن تكون اهم الاخبار اللي ظهرت معانا في خلال الاسبوع ده حوالين عالم دي سي. كالعاده بقى استنى رايك في الكومنتات، ولو وصلت لحد هنا اول مره على القناه ما تنساش سبسكرايب شير كومنت لايك عشان يوصلك كل جديد اول باول، واشوفكم الفيديو اللي جاي. سلام.